بطولات بدا ونواميس نبي الشاعر اللي يذكرها. اسلموا. تبي الشاعر اللي يذكر فعولكم؟ نعم. كم تدفع؟ مصروع طال عمرك. اقتله يا شيخ. عطى اثنين من الخيل اذا اجاد. مو ضيع من طياب بيضيعها معها. اخدمك فيها عندك. عندك يا ابو هذا. حنا لا مدحنا الوطن كنا مادحينكم كلكم. هذا والله الكلام. يا صلاة الله على محمد رسول الله وآله. مبتدا صوغ البيوت الشاردات ومنتهاها. يالله عبدك على قوتك ظنه واتكاله. ذو الجلال اللي بطاعتك انت فاخر وانتباه. شاعر ما يحتمي دون الوطن لا جا مجاله. كانها اللي ياخذ الدينه ولا يدي جزاه. يالله اجعل لي مع اهل المجتمع حظوه وقاله. بالبيوت اللي صداها والفعول اللي صداها. تصغي للباب للاسهاب في فن الجزاله وتنحني للرايه الخضراء وتعرب عن ولاه. وتاخذ من السيف الايسر انتصاره للعداله. وتاخذ من السيف الايمن عرضة بالعز داها. وترسل من النخلة اللي حاوطوها اقوى رسالة قوم بتجرى على خيراتنا تبت يداها. في رغيد العيش يا شعب المروة والأصالة افرح وخل صدور من الغلا تنثر غلاها. البلاد اللي تفاخر في انساه وفي رجاله كل عام وهمة الشعب السعودي مستواها. تاخذ من المجد تمرين اللياقة والإطالة لين صار الجري للأمجاد ما يثر علاها. مع مرور الوقت عاشوا كل وضع وكل حالة. عليك ومن قال لا إله إلا الله عاد هذا اللي أنا حافظه منها والباقي الحمد لله. جم الله حال أرجع هذا من جدنا ودنا نسمع منه ونبي نركب مطايرة. حنا ما ندري كم بقى على الأذان يا شيخ. الأذان حنا بنصلي ولا صلانا رجعنا إن شاء الله وكملنا سوالفنا وافطرنا وما أنتم رايحين إن شاء الله لأن تشاركونا.